اللصوص من جهة والكلاب الضالة من جهة أخرى تحاصر الموالين بولاية البيض. غزوات اللصوص المتكررة ليلا تبقي المربين ساهرين، ومع ذلك ينجح اللصوص في تنفيذ سرقاتهم. كل يوم راها سرقة من الحوض، راهم بالك 3 سرقات والله، واحدة الأولى البارح بعد. الكلاب الضالة حتى الأحصنة اللي راهم يتربطوا برا، رانا في سيمانة حصان خالص ب 65 مليون، وجبنا له جماعة الفلاحة وجبنا جهل في ليلته والصباح صباح ميت. اليوم صبحوا هنايا عند الدين باللحية هذا راك تشوف فيه الجماعة راهم عندهم الأسلحة نتاعهم. القرطاس ما كاش، منين يجيبوه؟ اللي يدبر قرطاس يقول له هودي منين جبته؟ انا عندي 15 نشاة داوها لي تمام، وتعداو عليا، وهاي الزريبه راك تشوف فيها خاويه، ما كان حتى حاجه، لا راتب شهريا تاع دوله، لا حتى حيا، احنا وربي والزويلات كلش داو علينا وخلاونا. الكلاب الضالة من جهتها تغير على الزرائب وتفتك بالماشية، والموالون مكتوفو الأيدي لا حول لهم إلا الشكوى. الخاين باتوا قاعدين وكيبان الحال يطيحوا علينا الخيان تاع الكلاب. هادو الكلاب داروا كي هاك، راك تشوف اش راهم داروا، راه 32 شاة اللي مريضه واللي ميته، وها هي وين باش يجوا يداووها، والله راهم يداووا في اللي جافوا، جاو داواو اللي جافوا داواهم. هذه الدوله تاعنا داوات اللي جافوا، ما داواتش اللي حيه. الموال هذا راه في قبنا يبات واقف، وكيبان عليه الحال يلقى الكلاب داروا في حاله. وكل الموالات عليهم كيما قال لك الخيان العلف قالي يعطونا سيدي قيس من 100 نتاع الشبكه، ويعطونا سكنه في البلاد كيما الناس، ويدوا كاع كل شيء هذا يدوا. باتوا قاعدين ونظلوا واقفين، الخاين الكلب واللي نمشيو شكونها يقول لك انا ما كانش. تحرك أجهزة الأمن والصحة العمومية ومصالح البلديات أكثر من ضرورة الآن لحماية هؤلاء المربين ومصدر رزقهم.